السلام عليكم المشاهدين، كدايرين مع الصحيحة؟ ان شاء الله تكونوا بصحة وعافيه ولقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال والظروف. اليوم كما شفتوا لبنى عطاتكم بالدليل ووراتكم الايد ديال بنتها اللي هي مسكينه باقا صغيرة والصبيعات تيبانو صغيورين بزاف وشاده ليها في الايد ديالها. بالنسبة للناس اللي تيبغيو يتقلوا على نفوسهم وتيبغيو يدخلوا في شي حاجة اللي هي ديال سيد ربي، اللي كيقولوا ليها راك كتكذبي وما والداش وهذاك الشيء كله غير كذوب وغير تمثيل وغير وهي مسكينه مشات صورات البنت ديالها، حيت ما يمكنش ليها تصور البنت ديالها وتحط تصاور، لان هذيك كتبقى مؤسسة وكيبقاو كاين دراري اخرين وكاين اطفال اخرين، راه ما يمكنش ما تيبغيوش يصوروا حيت كيكونوا وحداها، حيت ما يمكنش هي بنتها غيديروها في واحد الغرفة بوحدها، يعني تكون مع بزاف الدراري الصغار والبنيات والوليدات. وانا بغيت نقول لبنى انت علاش عليك هاد الحالة، علاش تبقاي توضحي للناس؟ الناس راه هادره غتجيبي لهم كاع البنت ديالك كاملة تحطيها لهم بين يديهم غادي يهضروا، غيقلبوا على موضوع اخر. الحاجة الوحيدة اللي غتركزي عليها ركزي للبنيه ديالك وتهلاي فيها، ونتمنى من سيد ربي تخرج لك بخير وعلى خير. علاش غتبقاي تقلبي على القنوات؟ واش هما زعما غادي يقولوا لك العكس؟ ما يقولوش هما بالعكس، راه كيما كتحطي لهم صوره ولا بدا غيلقاو العكس، لا بدا يقولك راه ماشي هي، ولا راه ماشي يدها، ولا ماشي صورتي شي دريه اخرى، ولا صورتي شي دري اخر، ولا هادي. راه ضروري، حيت هما باغيين يهضروا، هما باغيين يهضروا. يعني واحد الانسان اللي كيكون هو واخا يشوف الحقيقة باغي يشوفها من زاوية اخرى، علاش؟ عندهم مصلحة باغي يخدم عليها. المهم ضروري خاصو يعيرك انت، علاش؟ حيت دابا انت هي موضوع الاخر، يعني انت اللي خاصهم يهضروا عليك، انت اللي خاصهم يعيروك، انت اللي خاصهم ينتقدوك. ما يمكنش غيقول لا انت راك حامله وراك ولدتي بصح، ولا رغم راه شافوا التماره ديالك وشافوا العذاب وكيفاش بنتي الوجه ديالك وكيفاش تبدلتي وكيفاش عاودتي مرضتي ودخلتي للسبيطار، هما داكشي كلهم هما مشاو قلبوا لك لا داخله على القواط، لا داخله على هادي، لا راه ما واش نتوما من داك كتزيدوا السمية ديال السبيطار غتكذبوا، ولكن اللي بغى يكذب غادي يجبد سميه السبيطار، لا مسؤولية هذيك. انتي حامله وولدتي بنيه وبنتك ولدت قبل الوقت، الله يكمل عليك بخير، ما تبقيش تصدعي راسك، راه بالعكس كيما كتبداي ديري لهم بحال هاد الحوايج انهم غير كتقولي لهم ها نتوما وها عطيتكم ثاني باش تخدموا، ما تردي على حد، ما تجاوبي على حد، خلي كل واحد يقول داكشي اللي بغا، حيت هو باغي يقول شي تصوريها ويقول لك لا ما هياش، لا ديك راه وحده اخرى. ايه واش غديري لما غتبقاي حاضيه؟ واش غتقابليهم؟ واش غتنساي بنتك وتنساي الموضوع اللي هو خاصك تخدمي عليه وغتبقاي تقابلي القنوات؟ ما تقابلي حتى شي حد. ان حنا تنتمنوا لك هذيك البنية تخرج لك بخير وعلى خير، وخلي اللي بغا يقول شي حاجة يقولوا، هما تابعين واحد اتجاه ما يمكنش غيقولوا العكس، تابعين واحد الاتجاه ما يمكنش غيقولوا العكس. طبعا غيبقى يقول لك انتيا ما ولدتيش وانتيا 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 وانتيا، خليهم تركزي الموضوع ديالك. كيما راك كتخرجي بواحد الحاجة تخرجي زوينة، ما كتجاوبي حتى شي حد وما ما صافي بقاي بحال هكاك. الحاجة الوحيدة اللي غنتمناو لك هي تخرجي بنيتك بخير ولا خير، وتتمناو تخرج انها طولات بزاف وانت كتبقاي تعذبي وكتبقاي تمحني. ان شاء الله تنتمناو تخرجي بنتك وصافي، ما تجاوبي حتى شي حد وما تحطي حتى شي صوره باش تبقاي هانيه، حيت راه تحطي الصورة غتلقاي كلام اخر غيقول لك لا ماشي هي. والسلام عليكم ونتلاقاو في فيديو احسن من هذا ان شاء الله.